رفيقتك شو عم تعمل هلا؟ مش عم تشتغل بهالفترة. هاي فكرة منيحة إنه اثنيناتكم سوا بترجعوا بتشتغلوا هون. مزبوط، ليش لا؟ ما بتعرفي الحياة شو بتخبي لنا. الحياة صحيح كلها مفاجآت. طيب أنا رح أمشي، أخذت كثير من وقتك ورجعتك على البيت كمان، صار لازم أمشي. لا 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 please خليكي، أنت شفتي إني أنا خلصت كل شغلي على الموبايل. please اقعدي شوي هيك نتسمع على الديسك سوا. طيب okay. طيب بدي أعزبك تحملي فرح شوي، أنا لازم فوت على التواليت. أول باب على اليمين. مدام عايدة، الباب معلق كأنه. أنا قلت لك على اليمين. لا sorry، هو هيدا دايماً بيعلق وأنا عم بنسى صلحه. الأوضة فاضية بس مشان هيك. هيدا الباب. بس please فرح لحالها. إيه. حليم؟ حليم؟ خليل.